الخير عليكم، j'espère que vous allez bien. نتمنى تكونوا على خير وبخير وفي صحة جيدة ان شاء الله يا ربي، ولقاكم الفيديو في احسن الاحوال. كيف تشوفوا معايا، حنايا جينا ن prend le petit déjeuner ديالنا في la plage بحال هكا. عندنا جبنا معنا les croissants، les mille-feuilles، واخا دابت الشكل، واخا دابت من الفوق. Voilà les croissants، le jus، de l'eau. Voilà، هذا هو الجو ديالنا. Oui ma chérie. Non, d'abord on prend le petit déjeuner. D'abord on prend le petit déjeuner. صراحة المنظر روعة. نحاول نوريكم. جينا مع الصباح، دابا راه شحال في الساعة؟ 8 ولا 9. انا نحاول نوريكم شوية هاد البلاصة اللي جيت ليها، غير يعني الفيلات هكا و بحال بلاج يعني tranquille، calme وزوينه الصراحه، البحر هادي روعه. غادي نقرب نوريكم. الله، تسمعوا صوت الأمواج. الماء بارد. صراحة روعة. كتشوفوا من بعد ما ساليت من la plage خرج، جيت ندير les courses، نتقدى داكشي اللي خاصني. اول حاجة غنمشي ناخذ هي الخبز. هنا دايرين les soldes في lessive je crois. Un paquet d'Ariel 13 euros، فيه جوج لوط، يعني جوج قراعي 13 euros. Ça aussi. Excusez-moi, juste que je prends le pain. Oups, merci. Oh. ندوز نهز le pain chocolat. Après les beignets pour Maïssa, les beignets et au chocolat. Je crois que je vais prendre celui-là. باش يديروا ال goûter. Non non، ما نهش، خصني نشد راسي، راني غلط، ما خصني نشوف الحل. نوريكم هنا les pâtisseries اللي كاينين هنا عندهم. Voilà، كاين ال fraisier، les macarons، les tartes au citron، tarte au chocolat، les tartes aux pommes. انا ما غادي نهز حتى حاجة من هذا الشيء. يا السوشي اللي درت معكم هانتوما الشكل. Bonsoir. الشكل. هاد ال saumon شحال داير؟ Y a pas le prix dessus. Bonjour. Excusez-moi. Pour les sardines, vous pouvez me donner le reste? Oui. Ouais, le reste. Merci. نزيتي السردين دابا. Après, si vous en voulez plus, j'ai des filets là-bas. Des filets, non, j'aime pas les filets, j'aimerais bien le préparer. Ouais, merci, c'est gentil. Il y en a 10 là. Oui, bon, je le prends. Voilà. دابا نمشي نهز الماء ومن بعد نوريكم شنو غادي ندير للعشاء ان شاء الله. كيف تشوفوا معايا من بعد ما خديت الماء دابا غادي نمشي نهز شنو هنا. Non, faut pas que je غنهز اللي خاصني، نهز الحليب ضروري، الحليب، ونمشي نهز le fromage، الحليب. Et voilà laquelle. Je pense. دابا نمشي نهز الفرماج. قبل ما نمشي نهز الفرماج خصني نهز وحده نتاع الشلاضه. Oups، ال fromage اللي خاصني نهزيه نتاع البيتزا. Non, faut que j'ouvre celle-là. ونهز mozzarella pour la salade. نهز هذا et c'est bon. وقيلا خاصني كيري. نهزي داكشي اللي خاصني. Et là, quoi d'autre? Et ça y est. Je crois qu'il me faut autre chose. Pardon, excusez-moi. خصني اللبن. واش كاين داك اللبن اللي بغيت انا ولا لا؟ لا، ما كانش. Voilà، انا ساليت دابا، خديت داكشي اللي خاصني. غادي ندوز في la caisse ومن بعد نمشي للدار نعطيهم ال goûter ومن بعد ندير العشاء ان شاء الله يا ربي. المهم خليكم معايا، ما تدوش على صوتي، راه عييت بزاف مع la plage وهذا، je suis vraiment fatiguée. كيف تشوفوا، من بعد ما درت les courses ديالي، دابا غادي نمشي للدار دابا باش نديرو العشاء. عرفتي تهلكت مع البحر والشمس ضراتني في الراس، ما قادراش، والله ما قادرة قادراش نهضر هكاك. داكشي علاش راكم كتسمعوا صوتي قليل، ما نغوتش حقاش ما بقاش عندي الجهد باش نغوت، tellement غوت مع البنات في البحر، جلس هدار سا جلس، ما بقاش عندي الجهد. وعاد تبعني يعني نجمع الدار شويه، باقا ما جمعتهاش مع نوض الصباح مشيت directement، درت مع directement. دابا غادي نمشي ندي les courses la voiture، الطوموبيل. كيف تشوفوا معاي واحد الحراره، واحد الحرارة ما نقول لكمش. Voilà، نخليكم دابا نتلاقاو في الدار، نمشي للدار نمشي حقاش ما نقدرش. Elle est où la voiture؟ Elle est là-bas. نقول لكم نتلاقاو في الدار ان شاء الله. Voilà، هذا هو ال goûter ديالنا اللي جبت لهم. كيف تشوفوا، croissant، fromage، درت لهم الخبز ماشي زبده، يبغيو ال confiture مع le pain هكا وشوية د fromage. Voilà، واللي بغى الحليب وشوكولا، اللي بغى اتاي، كل واحد شنو يبغي. حطيت لهم، هما عزيز عليهم اكثر ال beignet و chocolat. هذا هو العشاء ديالنا اللي درت. ما درتش le poisson، بغاو les mini burgers، شتاو ال mini burger مع les frites وشوية د légumes. Voilà، نقول لكم نتمنى يعجبكم الفيديو. À bientôt.